سلام سلام كوراتن فتواتنا channelي بيتسب همينكم لي دك عبيتوي نحنا دهم أنا سلامية نسخاتم لما سلام كتخونو النات منه لو معتي حيزلكم مسئلة له كم تتريوا لهم أو كتما مقالو خوينو فلي بوتا عدحنا تهال للسوع سلستم إتكاري أو سرقة مخا نايسرح بوتا أيز حيزلكم مسئلة لهم نايسرح بوتا أيو بتشاجين قاعمل لكم حواتي زابوتا زي أكيد تملت لهم بزحات حواتي عدحا هندي لهابنا هيبناسي أو كتما مقالة أما أقول كن جزء دلينا بالخنان حواتي لو معتي أمسألكم اللي أقول تقل لا مالتيو أعمل لكم تقروا وياهم أعمل لكم دما بشير لايك حجزني زابوتا زي أكشو توايلا سلالة ندي أمت مالي يا مسياتني حبريتا مالتيو لايك شير قورو بيتساو زخونهم ها لايك نقورهم أتوحواتي معري من ما يتغفلي أنا لم أسألكم من يعدلوا لحبريتا أيام مخناتو بتعمل أناسي يدلين أيو أو عدل له ورا خالي أو زيل له ورا خالي لا أنا لك حمم رأسنا لا أنا لك بساج بزح نجر بتلينا بوتات العلنا ندي عم تقميتنا حنت جزا نسرح ويدو مبوتانا كن جزء تلخا قاسي يزيل أخاتني تقمكني يزيل أخ أي خويني كندوزي كابي تمسي ولا قرشنا يهالي بزي قدس مالتيو للتبع العسبي اللي نقدنا عدل لسه سلزي تعيك بالدليا زبوتا زوناي بوتا እንደገና ደግሞ ናይ መስርሒ ገዛታት ለምጸለሁ ለአናስ በደንብ ገይሩ ይጣመና ይካፕ عليه ሒዝል ሙዋልደልየና ንጹር ሓበሬታ እዩ ሕዋተይ ላይክ እና ጎርሁም ተው ካውል ሰብስክራይብ ላ 10 ጽሕኒ ያው ለአኻቱም ሒዘ የልታባዕ ሕዋተይ አነ ምንም ልጎብረ ነገር የለይ ኣብ ደረጃ ዝበጽሕኒ እኹ 7000 ሰብስክራይብ በጽሕ ለለኹ ድማ በአኻቱም እዩ ምክንያቱ እስኻቱም ላይክ ሼር ስለልትጎብርለይ አይዘኺ በርትዕና ወልኹም ኣብ ኮሜንት ይኹን በመሰንጀር ይኹን ትድውል ሕዋተይ ብዙሓት ስለለለኹ يقني كبرت يحبلي إنه والخو كابزي الولد سعد خيدل كسرح دما تسفاي جبر عبلا عززهم عززني مالتي عزب وتازي عسكر حفتي تأيقنا الولسة ودي خيدت يو لو مالتي جين خام جمرة نجر حجرنا تتراجعوا حجرنا سلام يجبرنا ما جمرة نجر سعينا دللي سلزي انت يمثل لو زوجي يقبلكم يوم رأيو تبوتها زي أو كتب ما قالوا خينو عد حيو رأيو بدن بجرهم مالتيو سفروا انت يمثل بتعمي كونجيو عد ح جبارات عديو مهنياتو حمزنا حدش كن منامس يولي لي مالدليه ريو بتعمل دسلوليو كاوله صرغالو يو ريو غزاتات يسرحلو يحزي حد مالتيو نفرسلي نتحدثه غزاتات عميل ولا يسرحلو يو سلازي تعيك بدلليه 300 كاري بلان غزانا على لحظه اي حواتي علو يو كل ነገር ተማልኡ እዩ ካውልያ 300 كاري እንደየና ሃሙኻን አቅል ተሰለክ ትገዝዎ ትخليهم ምክንያቱ عب ثلاثة سو كنجزء دلينا سكر حفتي يروع تسو كنجزء التبل حواتي سلالله من نمتعي خن ما جروب ليت جبرا جروب غير خنسي دولالو لزو دلال زي مالتو دلال زي نعد بيروطيو نعلو دما انت نسرحيو مهنياتو زي نحقو بتاع يسرحن بي زو حمزي حسته منم ايام صي خزب زحات حواتي الدولالو كابز تخاتاتلتي مالتو الدولالو اللواجين ها نبار حستو بزح بروسس سلالو دحر غزي لا يصبو ايهونينا لمتاي خن نبار حسته تجزء لهن حام جروب تعكيب خن وي دمو خزي 300 كار ودنيو خز 300 كار ندحر هالو لحد سب يشنفو يبرغص مالتو جين ها وي اقل تسو كوينهن تقليلهن كتجزع لكن مالتو ذا 300 كار زيا زبيديو اسكا مጨረሻ سمعوا 300 كار كندي مخان حبريتا درغو حبيلك ناغركم يا مخنياتو خاويريا تايور كاشدني كيتولو بوتا يفعل حواتي انت مالو هو ام بفقد نيرا لمنتاي خي حنت حفتيسي لمنتاي خ غراميت ازي ገጠር ሲ እስከ 1.8 ከተማ መቀለስስ ከ1.4 ሎ ልበልخني اخي እስኪ ኣብ ከተማ ውሽጥ ሲ ቦታ ይፋላል እንዲዩ ቦታ ይፋላል እዩ ሕዚ አደ ሐቂ ላብልይ ላብ ማይ መخدን ገጽ እስከ 1.5 ለዩ ወዶ እስከ 1.5 ማለት ሕዚ እስከዚ መቀል ወሰና ወሰን ይመ መቀል ማእከል ይባሃል አን ድሕረ ማእከል ከተማ አግን ኮይን 1.4 እስከም ጽለይ ቤት ወይ አም ጽለይ 1.4 ማለት እዩ ኣብ ከተማ መቀለሲ ميتر وعكارسي حد نطر بعته حملي جنر أي جنة إخواتي مخنياتو بوتا نعلو درجنا نعلو أفعالي علو منيول منوريا منيول الصراحة بوتا بزبير نعلو أفعالي علو سلزي أو عد حامس يلهم اللي خصلت 100 كاري هندي واقعن تلهم نحواتي إسكا شديشت نتبي حمشت أيام نقولو شديشت نت حمشت كركر علو وديو اليوم أي كركر منم يولي إزي كتمايو أما أقل كتما يزلو أما أقل مقال يزلو سلزي تدلي خان يسرح بوتا يغنيو تدلي هادو مسرح حاصل التولعلو እንደገና ደግሞ 300 ካር ስለዝሆነ እዚ ምን ምክርክር ልባሃል ይውሊ ሎምነዮ ከም ትትሪው ወለኩም ዛ ቦታ ዚ አያ ሪዋ ዚያ እንሁን ከበጸናይ ማለት በዓል ገዛ በደንብ ገይሮ ሪእና ለዩ
إذا كولن زي تريقول لهم ده زعانا المسلني وده لا بسرقة الوصي 300 كار مالتي لا بسرقة سووني يكون بعلو سرقة مالتي تدليهم لا أودك فوقهم تسرح تقولهم تدليهم لما سرابيزهم تسرح تقولهم تدليهم عفوقهم تسرح تقولهم سلازي اسكاو شو ديش تنت حمشتي ولنا لو بعال ناي جزا مالتي كركر يا بالله حواتي معري عامل لكم زبوتا زيا بتعمي قنجيو سلازي عفكتما مقدة بتلي عدها بتلي عبد حقي وسنا الخونه بطعم يخبر بطعم مالتو اند حرد عدل يكون خوينخن كاب عد حق كاب لاچي كاب لاچس للي لاوز ناي سمينت افريكا اند حرد يكون خوينخن 140 كاري اسكاب حال نط شدشته اسكاب حال نط 5 ليو سلازي انت ايكل ليا كتما مقاله بحوار دع كتما مقاله يبحال بي بوتا نعلو افلالاي نو حواتي اما اخل كتما تخوين جد خازي حم عد حقي حمز بوتازي مالتو لميت 4 كاري 1.4 ايركبي منم تعمر مالتو منم يلي يركب 1.4 ايركبي حواتي وسنا مقالك 1.4 ليلسي حمجر خي 1.4 قلنا عفشافات لكن عفشافات عبداقيا 1.5 تسكب 1.1 لو او خزي كارتا جناعي جن خاطو قصيرو سمكن لبعكم تحلفات خوينكن بጫ ወረቀት ይሁን ይም ምንም መጣራጣር ልብሃል ይውልኝ ተረዲخنا እንደው ትገጻት ኮይንሆን እስከ 1.2 እስከ 1.1 አለክን አብሻፋትና አብዳግ ያዝባሃለሎ ማለት ነው አብደ ብር ጠቅላላ ስለሐዘ ወሰኑ በይ አማخل መቀለሲ እስከ 1.4 ሲ ምንም ይውለየለ ወይ ደሞ ውዕለይ ተአሰረዶ ውዕለይ ተአሰሮ سؤالها بقى منم عامت خفليت للو وعلي تعسر بقى سمكن لبعخن لي تزرع تغنيات خلا يخن بي ترغصኛ امزاجا ቤት خيرها سمكن لبعخ كتحلف سي منم يخن 1.4 تغني انسي لو علي سدت يسفيرن يهو انا هم يرحواتي لاخاتن كحشكن شي انا لو علي سدت بس يدلهم عد صلين له خديبل تحيزك خديبل እንደገና ድማ ይወስን ለዓመታ ታየਖ ሒዘይ ይልኸድ اسكنشتن عمت كوسخ اسكنشتن ورحتات كوسخ إلى العلي بسيلن يهو أنا سلزي العلي اللي تصارهم هم جرى الأخاتن سك حشيلهن حواتي معري زعد للأيين ناجركن الأخاتن سلزي أنت عيك بالدنيا هكم بوتو عفالالاي نيو يحواتي معرين دحرت جزء خوينهن جزء وسن مقلن نيوس كاف حدا نت خلته عليكن أو كتما مقلة بتلي حمز اللبوتا زيجين حدا نت بربعة أي جنين زا 300 كاري زيا عقل تسخنهن تجزء تخلايهن جنخا حانت تدول مو حانت للا اونلاين توصي للا حانت الناغاتبل للا حانت قاع لزحر صباحتبل هامو يمچي بقدمه خزي 500 كاري 4 سو ወይ ደሞ 5 ሰው ክንገዝይና ይልከን ግሩፕ መሐለኸን ትገዛዓን ይርኸን ስለዚህ ግሩፕ አክቲቭን አውዚ ተማሳገርኸን ማለት ነው ግሩፕ ኮይንኸን 300 ካሪ 400 ካሪ ሃምቲ ከምጽከለኹ ግሩፕ ተአክቲቭን ግዝኦ እምበይ ልበይንኻ ብጣዕሚ ይውጽዓካዩ በተለይ ብዝሕ ሰዓት ማለት ነው ቀደም ናይ ሰዓት ስራሕና ሃለ ናይ ግዜ ስራሕና ሃለ አዳዕሮ ወፂኻ ስራሕ ለይብል ኳሲ እንደዚ ኣይተጠረይ ሕዋተይ ማዕሪ ቅርሕ ስራሕ ለየለ ኣብ ልኸድካዮ ወርሕ ሰሪሕካና ወጻኻ ስለዚህ ሓቂ ተተናገሩ እዩ እግዚአብሔር ልፎትየና تعيك بالدليل عقل تسوق زع زبوت هذيا نايلو ما عند بدينا أزيات مسل نيرا خلي ودي استعكال مسل سنايدك عبيت وياه لايك شير جورلي حدرا